الله يبارك. Gobelet يخرج مليح. يشوف. الله يبارك. ماشي بندم مليح. ربي يبارك. السلام عليكم، صباح الخير عليكم. الزول good morning. اصبحنا واصبح الملك لله. حراش اليوم ريحوا معنا دوك ندخلوا للسوق ونشوفوا واش كاين تما، ما تزاقيوش. وين السلاح حبيبي؟ يونس اروح اروح. او تخلوا الشك يونس عنده واحد بافات. والو ما كان والو. شحال راهي امين السلاح شباب اليوم؟ 900. انا هنا المعلم. او هنا المعلم. راهم les jeunes صاحبي. 900,000 في ال mâle. شحال عندهم هذوك اجا؟ سمح لي سامحوني. الله يبارك. سلعة امين في الحراش شحال راهي قلنا؟ 900,000 ما شاء الله. Numéro تلونسيونا يوسف 05 40 87 37 34. الحراش ولا زيرالدا مرحبا بكم كما العادة. الشربوني شوف هذا شوف normalement هو طلياني بالبربر، ماما وباباهم يماهم طلياني، وهو هذا زايد هنا مقنين عند عمي اسماعيل. الماركة خرجنا هذو فاسياط حبيبي، هايدا هادو خارجين من الفاسياط، خرجوا من الفاسياط. هاو كاين بالكورجه ب les angles، كاينه هذه ال femelle وكاين mâle ثاني عنده الكورجه، كاين كورجه وب les angles. وكاين اللي ما عندهمش les angles، هذوك نديروا لهم les prix خاص عادي، يقدر يكون ماشي porteur normal. نعم نعم. الله يحفظك. دوك نشوفوا خاوتهم هادو ما كلاسيك. هادو كلاسيك عادي تاع الكازا كلاسيك. كاين mâle و femelle. ما قلتليش شحال يدير اللي خارج من الفاسياطو هذا؟ خارج دوك نقولوا مثلا اللي ما عندوش les angles 6 ملايين. 6 ملايين، واللي عنده les angles اللي عنده 15. هايدا ولي كورجا وكذا كيف les options. لاباس. الكلاسيك تاع كازا شحال هو يدير اسماعيل؟ هذا شحال هو يدير؟ هذا كاين femelle مليون والاخرى 11 مليون. الله يبارك. وال mâle هذه femelle وال mâle 11 مليون. 11 مليون. نقولوا الخاوت هذوما. هما هذا هادو ما بال collier. هذا mâle فاسياطو. mâle فاسياطو عنده normalement 6 ولا 7 les angles. ما شاء الله. Les angles. وهذاك خوه اللي من تحت. وهذا لا لا ماشي خوه، هذا خارج من الفاسياطو وشنو خرج ما عندوش les angles. بابا ويماه عندهم les angles. شنو راسو ابيض؟ وهذا الابيض zéro اسماعيل. هذا satiné، هذا باباه satiné ويماه كلاسيك. الله يبارك. La taille خرج ليماه zéro يا اخي. والاخر خرج كاع البابا. ما شاء الله. وال mâle راهي كازويه. ما شاء الله يبارك. شحال راه يدير هكذا يا mâle؟ 10 10 ملايين. وهادو مالي فيهم les angles فاسياطو 35 كوبله. 35 كوبله. 35 مليون couple. الله يبارك. هنا عندك كوبله زعما هنايا. كوبله هذيك femelle. الله يبارك ما شاء الله. نزيدو نشوفو مقانن واش كاين. زيد دنا زيد دنا خليني نولي اللور يا. كاين هذو فيمالات، هذو راهم كاع واجدين وخادمين عام اللي فات. فيمالات كاع واجدين وخادمين عام اللي فات. راهم واجدين كاع، اللي عنده مقنين واجد الله يبارك يدي couple directement. الله يبارك. اسمعي خلينا نبقى numéro التليفون تاع المقانن قبل ما نجوزو الحاجة الاخرى. زيد هذيك femelle. مقنينه هذيك. Femelle بال collier عندها 3 اشهر. هذه femelle collier blanc. فاسياطو. هاليك ب les angles. ب les angles بيوض. عندها 4 les angles. الله يبارك، راني شفتهم. ما شاء الله. اسماعيل، تعطينا رقم الهاتف تاعك. 045 045 35 35 14 14 8 و3. 38. بارك الله فيك. 7 94 07 94 25 25 77 77 78. مرحبا بكم، حراش ولا الحامز، مهتم يتصل. بارك الله فيك اسماعيل. توصيل 58 ولايه. بارك الله، قال لكم كاين توصيل. مصطفى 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 ولا غير les jaunes هذا. عنده تيبات باتي هذا. فيها ال défaut ات، والله كنت تعطيني اللقم ليا. قال لك هذا واش كاين؟ اللقم هذا واش قعدوا لي. كامل خويا، شنو هذا؟ شحال دار هذا؟ ال vieux باتو؟ 800. 800,000. ها ها. اللي يحب يشري المقلي ينوض بكري. انا نقول له تاع اسبانيا. انا لحقت بكري وما لحقتش عليه باش نصوروا، ما كاش. كاين تاع اسبانيا، قال لك المروك تاع اسبانيا، تاع المروك بدي. شحال دار هذا؟ ها 800. 800,000 الشهر. انا جاي. 841. انا جاي. تدي la santé عندهم un mois. صح كمال خويا كمال. مرحبا بك. العالميه، سلعه ناقصه كمال اللي كيدا. صورهم باذن الله. هادو les vieux اللي بعتهم. إيه. ياخذ بالبركة على مولاهم. عندهم شهر. بالبركه. تاع المروك. رايحين الشيخ كمال المغربي هذول. رايحين نسجنا هادو ما بينين. وهادو. لا يسمعوهم هذا. الله يبارك. وهادو صورهم. لا خويا كمال، واش قلت لي؟ مرحبا بناسنا. جماعتنا هادو من الجلفه. الله يبارك خويا. جاو زارونا هنا في الله الحراش. يبارك، انت تزورهم في الجلفه في العيد؟ sûr إيه، انا نجيب الكبش هما يجيبوا المقلي. هذه هي، انت تدي الكبش وما يدوا المقلي. يا أخو. دعمونا القناة تاع لاوي الطيور. الله يحفظك خواتي، مرحبا بكم هكذا خوتي، مرحبا بكم، الله يحفظك خوتي، بالبركة عليكم. ماشي حاجه. الحراش في الدخلة راهي مستفه مقانن. ال mâle شحال راهو يدير ال mâle اليوم؟ 800,000 ال mâle، الله يبارك. و la femelle 500,000 ال femelle، هاي ديك ال femelle. شوف خويا، شوف خويا، شوف خويا ال femelle. رقم الهاتف يلا ما كاش، اتصل اتصل بالسوق. مرحبا بكم، او كاين المقنين في الحراش. السلام عليكم. أروى عند استاذ، لاباس؟ هذا. عمك توفيق، در السوق complet، تلقى سلعه سلعه وسومه. الله يبارك. سلعه وسومه. توفيق، شحال راهو المقنين صار نهبل. اليوم؟ من بعد نبيعهم les vieux، من بعد يعيطوني، ما يخلوني نرقد، ما يخلوني، يعيطوني مليار واحد من بعد. معليش يا خويا، عطينا رقم الهاتف وخليهم يعيطوا لك. 07 07 71 71 03 03 93 93 47. 47. حوش الميهوب براقي. المقنين. عند عمكم توفيق. راهو قدامكم، راكم تشوفوا فيها وديك. قنين ما شاء الله. المقنين يحب الكاميرا والكاميرا تحب المقنين. قنين يعطيك الصحة، وقنين يحب عمكم توفيق. والمقنين يحب عمكم توفيق. الحراش راهي نايضه اليوم مع البكري. الله ينايض على البكري اليوم. اللي يحب يقضي. وليدك فرح لا. الله يبارك، اللي يحب يقضي ينوض بكري. اروح صورني معاه، صورني مع فيديو البراقي حوش الميهوب عند خوكم توفيق. عند خوكم توفيق كاين. سلعة سلعة وسومة. الله يبارك عام توفيق. 12 شهر هكذا. الله ينور. مرحبا بكم في براقي. الله يحفظك توفيق. الله يسلمك. صح. درني في التصويره الاول. لازم ما كيما. يعطيك الصحة. السلام عليكم، واش صاري؟ واش صاري؟ واش صاري؟ انس، واش راك انس؟ لاباس؟ ارفد ارفد خويا، ارفد ارفد خويا، ارفد، خذ راحتك نصوروهم. الله يبارك، ما شاء الله. شحال راهو يقول؟ خلاص خلاص، قال لي توفيق. 900,000. كاين واحد بيع. المقنين عند توفيق. قول له قول له يعطيك. توس خويا توس. اوميغا antibactérien. الله يبارك، ما شاء الله. ولا تحب تكون خدمة تاع ال pharmacie. 900,000 المقنين. يوسف، رقم الهاتف يلا. 7 ايام، 7 ايام، 7 ايام. رقم الهاتف كاين؟ رقم الهاتف اخي، رقم الهاتف 0662 34 34 07 07. 07 07. المكان بوفاريك ولا الحراش، مرحبا بكم، مهتم بالطاس. خذ رايي 900 900. عودة فريد بقوة الحراج. فريد صباح الخير خويا، عسلامة، مرحبا بك خويا، غيبت على الساحة يا خويا. انا نجيبو سلعه شابه ولا ما نجوش من الاخر. هذه هي. انا من صالحك، السلعة العيانه كانت تدخل ما نشدهاش. تعرض الربا. المرة كان نجيبها السمانه اللي فاتت وهاد السمانه. الله يبارك. الناس فريد يجيب السلعة ولا ما يجيش؟ الخرده من الاخر. الله يبارك. شحال راهو المال؟ 900 ولا 600 مشكوك فيهم. 900 المركه. 900 الف المال، والمشكوك فيه مشكوك هذا. والله ما نقدر، والله ما اسمع. فيما لا 600. الله غالب ماشي. مشكوك فيه، يقدر يبيع المال ب 600 normal. شوف السبه تجي مخلطه، شوف كيف بدك تفهم. خلاصو. فايده وراس المال. 900. الله يبارك. قعدوا زوج ها. فريد، رقم الهاتف لونسيوه. قعدوا زوج ولا تديهم. خويا صباح خير، ça va الزين، لاباس؟ فيهم كاع السيد. الحمد لله. 900. numéro téléphone كاين numéro وليدو؟ 05 05 52 52 66 66 63 63 03. 03. فريد بودواو، رحلت من بعد راح بودواو. عندكم عند عمكم فريد الحفصيه. حفصة، وراح نزيد نبدا للبرج. الله يبارك، خلاص. جدودي. خلاص، هذه في خاطر السطايفي واقيلا. اسطايفي خلاص حبيبي. السلام عليكم لاباس؟ صباح الخير. مقنين تاع كاجا toujours مع المقانن. لاباس الحمد لله والله. الله يبارك. شحال راهو؟ قلت لنا 900,000، 900,000. سجنة ولا كاجا هذا عمي؟ كاجا. كاجا، الله يبارك، ما شاء الله، 900,000، bonne santé، الله يبارك. numéro التليفون عنده؟ ما كاش. خويا عبد الكريم ناس بن مهيدي، numéro التليفون ما كاش، اتصل بالسوق. داود عمر. بارك الله فيك، الله يبارك، ما شاء الله. هذه femelle مع الفرخه تاعها، مع هذا شحال troisième nichée؟ troisième. تسمى الصغيرة هذه خرجت وحده ولا؟ نعم. خرجت غير هي يتيمه؟ لا لا، مازال عندها خوتها. الله يبارك، الله يبارك، ما شاء الله. femelle قلت لي هذه كانت خادمه هذا العام ان شاء الله ومازالها واجده. على كل حال اللي يدي ماشي يعصر، يدي للعام الجاي. لا لا لا، عنده برودة يخدم. على كل حال mais بصح ما تفورسيش، مليح مليح، ما تفورسيش. صار صار. الله يبارك. ما انا ما تعبت من عندك بونيشه؟ صح. اه. troisième nichée ما تعبت. لازم لها بونيشه هذه، ما شاء الله. وعندنا مقنين هذه mutation، femelle mutation في ال major، هذه intermédiaire، يعني نشوف فيها بين وبين، ماشي كبيرة بزاف، الله يبارك، في ال jaune، ما شاء الله. هذه ما خادماش، الله يبارك. numéro téléphone كاين خونا؟ ال numéro 05 59 55 97 38 09. واش من جهة؟ نعم، بومرداس ولا الحراش. مرحبا بك، الله يبارك. الله يبارك فيك، السلعة تاع الشرقه تاع سطيف. قول لي، سجنه ولا؟ كاجا كاجا. كاجا، الله يبارك، مقنين تاع كاجا. بارك الله فيك. المباقي بمليون. واللي ماشي مباقي ب9، وال femelle ب8 ونص. وال femelle ب8 ونص. secteur تاع الشرق، باباهم تاع الشرق. الله يبارك، سطيف سطيف خويا. سطيف، الله يسترك. سطيف العالية. سطيف العالي. مرحبا بكم خويا. صح. اعطيني رقم الهاتف اذا كاين. 07 77 72 02 14. 07 77 72 02 14. 02 14، مرحبا بكم. كل سمانه رانا لهنا ان شاء الله. ان شاء الله، مرحبا بكم في الحراش، يعطيكم الصحة خويا. المقنين تاع الكاجا ولا تاع السجنة؟ الله يبارك، ما شاء الله، الله يبارك. عندك même ال sauvage هكذا؟ ال sauvage 900. ال sauvage ب 900,000، mâle garanti، الله يبارك. ما شاء الله، باين علاش لاغمو. والمقنين تاع الكاجا شحال هو يدير؟ مليون 950 البيع. 950 الف البيع، مليون. مرحبا بكم. Numéro téléphone كيما العادة 097 10 39 80. واش مجيها اخويا؟ مدية. مرحبا بكم رواقيه. اوكي وكل سمانه في الحراج كيما العادة. بارك الله فيك خويا. السلام عليكم، صباح الخير عليكم. هما لاباس خويا؟ خويا سخانه، شتاء، تبروري، الريح، ربيع، خريف، رانا هنا ان شاء الله نجيب لكم اخبار طيور الزينة. مرحبا بكم. اللي ما راهش abonné ي abonner يعبز كاع الطفال اللي يتعبزوا كيما قالوا والله. بزط تلقاها بزطها. كبس مال ديك يا اخي. ابينو المقنينه شحال ساوم خويا؟ عطاوني 500,000. عطاولك 500,000 ما شاء الله. الله يبارك. عندها قريب 3 سنين. عندها قريب 3 سنين. كاين سلعه من تحت ورينا شوف كاين. كاين هدايا. كاين مال هذا زايد كاشا. تاع كاشا هذا الله يبارك بالباقه ما شاء الله. 2021 وقيله. عنده برك صبا كي داروا له لابار. عنده اعاقه في رجله. عنده اعاقه الله يبارك. واش كاين تحته؟ كاين هذه يا سيده كاشا ثاني مال. femelle تاع كاشا هذه هي بالباقه 2021 23 هذه 22 صح الله يا ربي. الله يبارك ما شاء الله. Numéro téléphone كاين يا؟ كاين. شحال numéro؟ جيب لنا شو 06 طلع عندنا échantillon 06 65 65 09 09 46 46 38 38. المهتم يتصل. حراش toujours. مرحبا بك. بارك الله فيك خويا. الله يبارك. شوية سخانه عليه برك. ما شاء الله. ما تقتلوش التشماسه. دير لك شي حاجة من الفوق. الله يبارك خويا. اسومك فيه؟ عطاونا 800 خويا. عطاوك 800 هذا. شاري يسمع؟ شاري يسمع ولا ما يسمعش؟ لا ما يسمعش. الله يبارك. Numéro téléphone عنده؟ انا طول. شحال numéro تاع خويا؟ 0542 0542 86 86 34 34 93 93. شنو جاي خويا؟ برتوته خويا. برتوته المقنين الزين. مرحبا بكم. السلام عليكم. المقنين تاع الكاجا اليوم ما يخلاش، ينافس السوفاج راس براس، كمية بكمية، والسومه راهي قريب ما تولي كيف كيف هكذا، سواء هذا اللي يرخص سواء الاخر اللي يزيد. نصيبو هذا نهبطوه، شي الاخر اللي ما يدخلش. ماذا بينا بصح الناس ترهب بزاف تاع الكاجا، وننصحوكم يا ناس، ننصحوكم، انا نضلوا ننصحوا فيكم. اشري المقنين اللي راهو انتاج قفص، ما تقول لي لا شغل رافد لا جايب معاه sauvage. Sauvage الا ما كانش فين يسقطوا في الطبيعة ما جاب والو. السلام عليكم. شبع غير زيطو ريطو طيطو هكذا خويا. اسمع هذا يتلقمو كيما حبيت، وخفيف في التلقام ويقدر يطلع لك صافي، وتقدر تخدم به à l'aise كيما الكناري، كي ال femelle كي ال mâle، ساهل للانتاج. حنا نحفزوا الانتاج، راك فاهمني. هذا ما كان. Numéro téléphone عنده خويا؟ 06 06 69 66 69 69 40 40 78 78 24 24. مهتم يتصل. مرحبا بكم. Toujours باش نجيها فور دو لو. مرحبا بكم. ما شاء الله. الله يبارك. شحال في عمره شباب هذا؟ عنده 3 سنين، سوقها راسي. مقنين 3 سنين من سوقها راس. الله يبارك ما شاء الله. شون شاري يسمع؟ ما شاء الله يسمع. مقنين شون هذا؟ مقنين تاع شون هذا تسمى نقولوا. الله يبارك. كوبلو لا كوبلو. الزوج جاي كوبلي ان شاء الله. قول لي رقم الهاتف ديالك. ماركي 097 097 11 11 64 64 23 23. مرحبا بكم عند بزيطه. مرحبا بكم. ما شاء الله. هذا وين جا خويا؟ السلام عليكم. السلام. Major ايمو هكذا. نعم. الله يبارك ما شاء الله. باك 2022 راهو في السقاط. باك 2022 راهو في السقاط major ايمو. قول لي شحال السومه تاعو هذا؟ داير له 5 ان شاء الله. 5 ملايين ان شاء الله. لا خادم déjà من قبل؟ لا jamais ما خدم. الله يبارك فيه الويط. المهم الشاري يتصل على رقم الهاتف كاين 045 45 41 41 23 23 60 60. مرحبا بكم. واش مجي خويا؟ شامانوف. شامانوف ساحة أول ماي. مرحبا بكم. ولا اساتذة les groupes. الله يبارك. complet يخرج مليح. الله يبارك. ماشي بندم مليح. هذه ال deuxième. شحال في عمره شباب هذا خونا؟ 4 مقنين 4 سنين ما شاء الله. ما فيه حتى défaut، صبيغه ما فيه، طوله ما فيه، ما فيش accident. معليش خويا معليش. رمزي الله يبارك. numéro التليفون والشاري دبر راسك معاه. 0 0 5 54 25 28 72. اللي خصو مقنين تاع ال champ يتصل ويسمع غير الانواع اللي كاين. يا اخي كاين قادوسي هنا، حنا نحبوا قادوسي يا خويا، حنا نحبوا قادوسي يا خويا. قواتسه قواتسه. يا خلاص اصبرتوا نجي نشوفوها direct ما شاء الله. مقنين شباب بارك الله فيك. شحال في عمره هذا اخو؟ هذا 3 سنين. 3 سنين هذا، الله يبارك. قانون قباح ما شاء الله. الله يبارك. territoire سيو، شكون اللي مول territoire؟ شكون؟ شكون مول territoire؟ اللي مليك؟ انا باين باين. نعم شي يخليه كاع يتنفس. الله يبارك. هذا شحال ساوموك فيه؟ مازال مازال خونا. خلاص ما شاري يتصل يسمع ويشوف مع خونا. مرحبا بكم، numéro كاين. بارك الله فيك خونا. القانون تاع ال champ في الحراج في الكوانه هادي اللي عبي يجي يسخن واش ما يسمع، كاش ما تعطي ليه ودنو، كاش ما يعطي ليه زاوش هكذا خو. عبد السلام. هذا كان سوق المقنين اليوم، يعطيكم الصحة كي كنتم معنا. المرة الجاية ان شاء الله سوق جديد، vlog جديد. دمتم في رعاية الله. سلام.